السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا شرح جديد الكيفية تغيير شكل فتح وإغلاق النوافذ في الويندوز. الشرح كلش بسيط. اليوم راح نستخدم برنامج Window FX. طبعا راح انزل ارفع لكم رابط التنزيل تحت بال description. بعد ما نكمل تنصيب البرنامج نروح نفتحه. هو طبعا راح يكون off، ما تشوفون راح يكون off. احنا بهاي الحالة راح نعطيه on حتى يشتغل. بعدين نروح على ال animations ونبدي الخيارات. طبعا هاي موجودة. نروح نبدي من جوا ال movement، يعني الحركة مال ال window. ما تشوفون احنا راح ندوس هنا in-lap window dragging animations wobbly windows. بعد ما نضغط هنا راح نشوف الحركة مال ال windows مثل ما تشوفون، او تختارون style هيجي مثل ما تشوف. ورا ما نختار احد الخيارين نروح على start menu، وهي قائمة المنيو. نشوف نختار احد الخيارات. الخيارات مثل ما تشوفون كلش هواي واضافات وهاي كلش حلوة. نشوف نعطيها preview على اي شي preview. احنا طبعا راح ندوس على اختار هاي sign in. بعد ما تضغط الخيار عليه تخليه وتروح على قائمة ال close، هم نفس الشي. نشوف preview. preview اختار هاي. نفتح هسه قائمة start menu. اوه، هيك راح تفتح، هيك راح تغلق، هيك تفتح، هيك تغلق مثل ما تشوفون. نفتح بعدين قائمة ال menus، وال menus طبعا هي قوائم بين الخيارات ال refresh وهيك شي. نفتحها ونختار ال open شلون راح تكون تفتح هيج preview. انا راح اختار هاي، هاي عجبتني. بعدين اروح هاي close شلون راح تغلق. شوف هاي، شوف هاي. شفنا واحدة حلوة. نختار، انا راح اختار هاي. ورا ما كملنا من قائمة ال menus مثل ما تشوفون هيش راح تفتح وهيش راح تغلق. نروح على ال window، هي الأهم يعني النوافذ. الخيارات طبعا كلش هواي عيدوا كذا. شوفوا نعطيها preview، شوف الخيار اللي يعجبنا preview. مثل ما تشوفون هيش راح يفتح، او نجرب هاي. خيارات تكون هاي، نجرب preview. نفذ شي حلو يعني. preview. الصراحة اختار انا والله هاي. راح اختار، اشوف وحدة حلوة. اسف اعتقد بس راح اختار هاي. بعدين نروح على close. شلون يعني شلون راح تكون الغلق مالتها، هم نختار. انا راح اختار هاي هيجي minimize يعني الاغلاق، هاي التصغير يعني راح تكون على ال taskbar. شلون راح تكون تصغير هيج. هم نفس الطريقة، انا راح اخليها نفس الشي. تقدرون تغيرون ستايلات، مو شرط تقيدون بيها. Restore يعني التكبير، هاي restore هيج. انا اختار هاي. بعد ما تكملون تخرجون من البرنامج، راح تلقون كل شي مثل ما اختاريتو. شفتوا؟ انتهى درسنا اليوم. طبعا رابط التحميل راح تلقونه بال description. عندي طبعا هواي شروحات ان شاء الله راح انزلها قريب وبأقرب وقت. اشتراك، like، share للتحفيز. التقيكم في شيء جديد.